يا سيدي. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. قعدت مع نفسك؟ لا الموضوع طلع كبير قوي. المره اللي فاتت كان المفروض ان احنا زي ما اتفقنا ان احنا ناخد وقت نقعد مع نفسنا شويه. لكن حسيت ان الموضوع اكبر من كده يعني. القصه دي ما اخفيش عليك من القصص اللي تخلي الناس احيانا يترددوا في انهم يرجعوا العياده ثاني. اننا كنا فاكرين الله وحاجه كيوت وكول ان انا اقعد مع نفسي، فيكتشفوا انه فتحه السرداب دي في بلاوي يعني. طلعت انه في حاجات كتيره ما كناش عايزين نشوفها. وفي منهم لما اديهم نصيحه من خلال حاجه اسمها كراسه قراءه النفس. عباره عن كراسه انا عامل فيها اسئله بتاخد الانسان من اول ما اتولد لحد اللحظه اللي هو عايشها. باسئله لو استطاعت انهم يجيبوا عليها هم بيعرفوا حقيقه ما لهم وما عليهم. الكراسه متاحه يعني اي حد؟ متاحه، موجوده على النت، وانا ممكن ازودك بيها ان شاء الله. تمام. وعامل لها حتى تحديثات مؤخرا. غرضها انه الناس يعرفوا هم مين. بس الناس بيرجعوا لي يا دكتور ايه ده احنا اكتشفنا انه في بلاوي. مش بقول لهم معلش، على الاقل انت بتعرف انت يعني في ايه جواك، احسن ما كنت عايش وتفتكر ان المسائل الكويسه ومفيش اي مشكله وفي الاخر انت ما بتعرفش يعني ايه الحكايه، ما بتعرفش في ايه جوه الكائن اللي انت ما تعرفوش ده. وبالتالي يعني من الطبيعي انك تشعر بشيء من الصعوبه، ومن الطبيعي انك تشعر بايه ده هو انا ما بعرفش نفسي للدرجه دي، هو انا متخوف. وعشان كده كان التحدي ان انا اقول لك اطفي التليفون، ابعد شويه، اختلي بنفسك. وهنا هنيجي على حاجه ان شاء الله في اخر الجلسات، اهميه انه الانسان يختلي بنفسه. هي ليه الناس بتستريح نوعا ما في رمضان نفسيا؟ غصب عنها بتعمل عبادات بتاخدها عن الناس شويه. طيب نروح احنا طبعا للاسف نسيء الى انفسنا، حتى في العبادات بنجتمع بالناس، التراويح مع نفس الناس، المش عارف ايه القيام مع نفس. يا عم خد نفسك في حته ما حدش بيعرفك بيها، انت عايز تقعد انت مع ربنا. طيب لا احنا حتى الكلام ده نعمله مع فلان ومع فلانه، وبعد التراويح نخرج مع بعض ونروح على مش عارف ايه عشان نشرب عصير كده. يا حبيبي انت جالك الوقت اللي بتستناه من سنه لسنه علشان تختلي بنفسك. أيوه. طيب بس يعني باختصار كده، من الطبيعي انك تشعر بنوع من الصعوبه في البدايه، انما شويه شويه هتشعر انه ايه ده في حلاوه انا كنت يعني ما اعرفهاش، ده انا عايز اختلي بنفسي كل يوم. طب هل في طريقه معينه لقراءه النفس انت شايف ان هي تؤتي ثمارها افضل يعني؟ لو عايزين نتكلم يعني بطريقه، فاكر لما اتكلمنا في اخر الجلسه اللي فاتت على النفس والسرداب، وقلنا ان احنا قاعدين في الصالون وسايبين، اول حاجه انت محتاج تعملها انك تفتح باب الصالون وتقول للناس ايه؟ اتفضلوا لو سمحتوا عشان عايز اقعد مع نفسي. طيب وده هيحتاج مساله مهمه جدا، وهي اسقاط الناس من حسابك. ولو ما عرفتش تعملها انا اسف ان انا اقول لك، او حتى انا مش اسف ان انا اقول لك، مش هتعرف تعملها، مش هتعرف تقرا نفسك وتختلي بنفسك لو ما عرفتش تسقط الناس من حسابك. يعني ايه يسقطوا من حسابه؟ يعني انك تقول لهم لا انا مش جاي النهارده، انا اعتذر مش هقدر استقبل حد النهارده، انا مش هقدر اخد التكليف اللي انتوا كلفتوني بيه النهارده. احنا ما اعتدناش نقول لا للناس ونخاف نزعلهم ولو على حساب انفسنا. طيب وبالتالي انت محتاج الاول تفتح الباب وتقول للناس لو سمحتوا اتفضلوا. قصدك ايه؟ يعني انت بتطردنا؟ بطردك. القرآن بيقولها لك بكل بساطة، فإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. سفيان الثوري يقول بقيت سنين أجرب نفسي في القرآن إلا آية، كان فاضل لي آية بس عايز أجرب نفسي بيها لحد ما حصلت. إيه؟ راح لواحد من إخوانه في الله، طرق عليه الباب فقال له ارجعوا، بيقول فلم أجد في نفسي شيئا، فعرفت إن أنا أموري كويسة. تعال أنت قيس نفسك كده اليومين دول، كم شخص تعرفه من الدائرة الضيقة لو قلت له ارجعوا هيرجع وما هوش زعلان؟ هتبقى فضيحه يعني. بالظبط. لكن عود نفسك انك تقول للناس انا صريح، انا واضح، لما ابقى عايز اقعد معاك ببقى انا نفسي اقعد معاك. انما ما بحبش ابقى اتفضل طبعا، اعوذ بالله طبعا البيت بيتك ومش عارف ايه وانت مش طايقه. طب ليه كده؟ فاول حاجه انت محتاج تعملها تفتح الباب وتقول للناس اتفضلوا معلش عشان نفسي، ودي اهم، ودي أنا مسؤول عنها. قد أفلح من زكاها مش من زكاهم، قد خاب من دساها مش من دساهم. طيب 2 لما أقعد مع نفسي مادة كراسة قراءة النفس اللي قلت لك عليها دي اللي أنا في ناس يقول لك طب ممكن من غيرها؟ طبعا اقعد مع نفسك وأي فكرة تطلع اكتبها.
انت كده اللي بيطلع هو ده تراكمات اللي فات. هيطلع حاجات كتيره، كله كتب مش مشكله، المهم لازم تبقى شايف اللي بيحصل معك. 3. طب بعد ما قعدت وطلع اللي طلع سواء بكراسه ولا من غير كراسه، بنصح مباشره انك تسال نفسك سؤال: ايه النقاط القويه اللي عندي ان انا حابب ازكيها، وايه النقاط الضعيفه اللي انا حابب ان انا اتخلص منها او اهذبها. ودي هنتكلم عليها في جلسه تانية اللي هي حته قبول الضعف ان شاء الله. يا دكتور، اول حاجه المفروض اقراها في نفسي ايه اول جانب المفروض اركز عليه؟ اول حاجه لازم تعرفه، فاكر لما انا قلت انه في مفرده كده الناس هيقول لك طب وايه الجديد فيها؟ اول حاجه لازم تعرفها انك مخلوق. طب وده هستفيد منه ايه؟ ممتاز. انك تعرف انك مش اله، وده هستفيد منه ايه؟ انك ناقص، محتاج، فقير، ضعيف. احنا عندنا مشكله في باننا نتعامل مع انفسنا تعامل الملائكيه. ولذلك لما بنغلط بنجلد نفسنا، لما بنغلط ما بنرحمش نفسنا، ولا نقبل الخطا ولا نقبل النقص. وهنا ياتي الضخ الوعظي التقليدي: كان فلان يقوم الليل بركعه واحده، فانت تقعد تلطم بقى: ايه ده انا ولا حاجه، ده انا نار جهنم. مش يا حبيبي، انت لو بتصلي الصلوات الخمسه كل يوم وعامل اللي عليك خير وبركه. لو بتغض البصر خير وبركه. لو عندك ورد يومي خير وبركه. انما ما ينفعش تقيس نفسك على استثناءات موجوده في التاريخ، وفي منها حتى روايات مش صحيحه اصلا، وتسعى الى وهم الكمال. وده هتناوله في قبول الضعف، مش عايز اخش له دلوقتي. انما انك تعرف اولا انك عباره عن مخلوق، وهذا المخلوق مكون من عنصرين: روح وجسد. طيب بس الكلام بتاع ان انت ما تقيسش نفسك بحد هل ده مش دعوه للتقاعد، ان انا خلاص بقى خليني في جنب واعمل اللي اقدر عليه واللي ما اقدرش عليه اسيبه؟ جميل. الكلام ده ممكن يبقى صحيح لو احنا ما بدأناش بقد أفلح من زكاها. كلامك سليم. انما لما هنتكلم في قبول الضعف، احنا هندي روشته كده قرآنية بين قوسين، 5 آيات لما يتحطوا على بعض مالكش حجة. طيب بس دي هنخليها في قبول الضعف. فما فيش حاجة اسمها دعوة للتقاعس، هي دعوة لأن تكون واقعيا، عمليا، منطقيا، صادقا، تعرف تقرأ نفسك وتنشغل بنفسك. أنا معلم بناتي في البيت، ما فيش حاجة اسمها أنا عايز أطلع الأولى، أنا عايز أفهم المادة دي، أنا عايز أنتصر على نفسي، إن أنا الأسبوع اللي فات ما كنتش عاملة كده، المرة دي قدرت أعمل كده، فأنا في منافسة مع مين؟ مع نفسي. بل أكتر من كده، يعني من ناحية لغوية، كلمة منافسة على وزن إيه؟ مفاعلة. مفاعلة. شيل أحرف الزيادة بيفضل إيه؟ فعلة. نفس. منافستك الحقيقية مع مين؟ مع نفسك. من الأخطاء، من الإجرام التربوي عندنا أول ما نتعرف بالولد الصغير: ها يا حبيبي اسمك إيه؟ في مدرسة إيه؟ اختصرنا حياته في اسمه والمدرسة. بعدين أنت الأول، مش كده؟ قضينا عليه. علمناه إنه قيمتك في الدراسة وبإنك تبقى الأول. طب ممكن تسأله: أنت اسمك إيه يا حبيبي؟ ها؟ بتعمل إيه؟ طب وريني كده أنت بتلعب لعبة إيه؟ إيه الحاجات اللي أنت بتعرف تظبطها؟ أنا سمعت كده إنك أنت مش عارف صوتك حلو، مش عارف. إحنا ما بنعملش الكلام ده كله، إحنا ننهي كل البني آدم باسم ومدرسة ودرجات نهائية ومش عارف إيه والأول. طب دكتور، لو جينا على أولياء الأمور دلوقتي في فترة الامتحانات، يبقى ضغطهم على أبنائهم بشكل غير طبيعي. بالظبط. إزاي هم يقدروا يتعاملوا مع أولادهم بالمنطق ده؟ إزاي يتقبل ضعفه؟ أولاً لازم يعرف إنه اللي قدامه نفس بشرية لها بصمتها الخاصة، هو مش نسخة منه. هو لازم يقبل ابنه وهو مختلف عنه، ودي جمالية الاختلاف. هو أنت لو عايز واحد نسخة منك، بص في المراية كل يوم وخلاص. طيب ده من طبيعة الاختلاف، إنه يعني بين قوسين ينوع لنا الحياة. أنت تصور لو أنت عايش مع واحد نسخة منك، عارف كان هيحصل إيه؟ إيه؟ هتتجنن. إحنا ما بنطقش نفسنا. طيب هو من جماليات التنوع إنه يبقى في حد مختلف عنك. أنا بناتي لما عودناهم على الأكل في البداية، لاحظت إن أنا كنت هقع في فخ، عايز أعمل لهم البيض بالطريقة اللي أنا متعود عليها. ورحت ماسك نفسي، لا، بحط لهم البيض كده حتى من غير ملح، وياكلوه هم بالطريقه اللي هم عايزينها. بناتي دلوقتي اكلهم صحي اكتر مننا. تصور انا بقى لو كنت بخلي لهم البيض بالطريقه، البيضه كمثال، طريقه اللبس مش عارف ايه، زي ما انا عايز، هيبقوا نسخه مني فقط. انما لما نوعت الخيارات، بقوا عباره عن حاجه اكثر صحه مني انا، اللي المفروض ان انا ابقى احسن منهم ومش عارف ايه وفاهم اكتر منهم.
حته انك انت تخلي ابنك ياخد قراره، وبلاش يجي بعد 30 سنه 20 سنه يندم ويبقى في نفسه عليك حاجات كتيره وانت مش سامعها، لان هو خايف حتى انه يعبر عن نفسه بيه. طب انا كطالب ثانويه عامه او كطالبه، ازاي اقدر افهم ان انا ضعيف او ضعيف وفي نفس الوقت اقدر اعمل اللي عليا جميل. واجتهد؟ الكلام ده تابع اللي قلناه قبل كده. اولا ان تسقط الناس من حسابك. معظم اذا ما كانش كل المشاكل اللي بتجيني بتاعت الثانويه العامه هي انشغال براي الاخرين او انشغال بالمشتتات، تليفون وانستجرام. في دراسه اظنها انها امريكيه اتعملت على كم الوقت اللي الطلاب للاسف بيضيعوه وهم بس بيراقبوا الرسائل اللي جات لهم والنوتيفيكيشنز اللي جات لهم. تصور متوسط الوقت قد ايه في اليوم؟ قد ايه؟ حوالي 3 ساعات ل 4 ساعات. بس بيبص على ده بس الشعارات البص. مثلا. طيب يعني انت خد بالك، هي البصه ما بتجيش بصه، لا بصه مش تشوف حاجه ويروح راجع ريبلاي وسمايلي ومش عارف ايه والكلام. وبالتالي اولا اسقط الناس من حسابك، طفي المشتتات، احمل شعار ان انا عايز اتقن الماده دي، لانه الماده دي مهمه لفهم الحياه. الفيزياء والكيمياء والطبيعه والمش عارف ايه والكلام ده، مش علشان الدرجه. طب لو انا مش مقتنع، هي اصلا انا داخل المجال ده مش عشان ميولي، انا داخل عشان بابا او ماما. جميل مثلا ده محتاج بقى اعرف لو بابا وماما مش موجودين انا عايز اعمل ايه في الحياه. عايز اعمل ايه في الحياه؟ عايز ابقى مغني، عايز ابقى العب كره قدم، يعني يبقى لازم اراجع نفسي انا عايز ايه بالظبط. فانت سيبك من باباك ومامتك وخليك انت عايز ايه. انا عندي واحد من الشباب يعني يعني اعرفه شخصيا، كان كاره المدرسه. مجرد انه اسقط الناس من حسابه واولهم باباه ومامته، الولد ده دلوقتي بيدرس تخصصين. ما شاء الله. ليه؟ عرف انه لحظه شويه انا عايز اتعلم حاجات كتيره، ده في حاجات كتيره انا ما اعرفهاش. فمن الهندسه على الشريعه. طيب ده غير بقى الحبشتكات اللي هي بياخدها بره الجامعه. طيب لما عرف هو كان عايز ايه. انما اسقط الناس من حسابك اولا، واعرف انه الاصل انك تتقن مادتك. انا بناتي معلمهم، ما تقوليليش انا عايز اجيب الدرجه النهائيه، قولي لي انا عايز اتقن الماده دي. انت في عندك وقت بتاخديه في المدرسه ما ينفعش يضيع، لازم تفهمي الماده اللي بتدرسيها. بعض الاولياء الامور بيسالوا السؤال ده، طب انا ابني بيجي يقول لي طب انا هستفيد ايه من الكلام ده كله؟ يعني ايه اللي هستفيد؟ اقول له ممتاز، يبقى ما تاكلش. ايه داخل الكلام ده؟ ما انت اصلك لما بتاكل ما بتنموش بسرعه. يبقى الفكره ايه؟ انه في حاجات انت بتتعلمها دلوقتي هتحصل على ثمرتها بعدين. فما تستعجلش انه التفاضل التكامل لازم يظهر دلوقتي، الجغرافيا لازم تظهر دلوقتي. في حاجات هتتراكم. يعني انا وانا قاعد معاك لعلك لاحظت انه مش كل الكلام طب. صحيح. شريعه على لغه عربيه على امثله حياتيه. طب الكلام ده جه منين؟ جه من تراكمات. انا مش كل ما انت خدتها لحظه شويه انا مش هاخدها، قولوا لي دي هتنفعني في ايه لما يجيني في العياده ويسالني مش لا طبعا هو في حاجات متراكمه. طيب نقطه، يعني اخر حاجه في النقطه دي عشان هي مهمه، بس لو انا افترض ان انا والدي دخلني اجبرني ان انا ادخل كليه معينه مثلا طب او صيدله او هندسه لان هم شايفين انها كليه قمه، وانا كان طموحاتي ان انا ادخل مثلا لغه عربيه او شريعه. لو انا متاكد 1000% انه هو ده الاختيار بتاعي، اقول لبابا كده بابا هات ايدك، ابوس ايده وابوس راسه السلام عليكم واروح اتخصص التخصص بتاعي. ولو قال لك هغضب عليك يغضب من دلوقتي للسنه الجايه، لن يستجيب الله لهذا الدعاء. تمام. طيب يعمل اللي هو عايزه وابقى على برك واعمل اللي انت عايزه. طب انا افترض ان انا دخلت وقضيت 2 أو 3 في الكليه، اكمل ساعتها اكمل، لانه الوقت اللي ما دام في وقت مضى يبقى ما ينفعش ان انا اخسر الكلام ده. خليها عباره عن شهاده موجوده عندك واعمل بعد كده اللي انت عايزه. انما ما ينفعش تيجي على اخر سنه وتقول لي لا انا عايز الحق الحلم بتاعي ومش عارف. لا نكون واقعيين ونكمل. وكم من اناس كانوا مش عايزين حاجه معينه لما اكملوا في بيها قال لك والله شكرا يا بابا انك انت اجبرتني على الحكايه دي. بس هنا طالما انت جبت السيره دي ابقى وسطي وحافظ على البر واعمل اللي انا عايزه. والاهل ينبغي ان يكون هناك رساله واضحه ليهم. ما دام انت ربيت ابنك على انه ما يعرفش مصلحته دي مشكلتك انت. ما تجيش دلوقتي تقول لي ما بيعرفش مصلحته دي مشكلتك انت. طيب انت ما ربيتوش على ما بيعرفش مصلحته. لكن طالما انت وصلت لهنا اهدأ شويه واعرف انه الجنه يعني بين قوسين الجنه وجهنم ما لهمش دعوه باختيار التخصص. خليه يبقى سوي صحي نفسي ويعرف هو عايز ايه. انسحب انت وعرفه انه ملفه قدام ربنا ملوش دعوه بملفك انت. طيب وللاسف هنا هيمتحن الناس امتحان صعب، لانه للاسف الاهالي الا من رحم الله متملكين لعيالهم.
صحيح. عيالهم عباره عن جزء من المتاع اللي هم متملكينه. ولذلك انا اقول للاهالي دول اتقوا الله في انفسكم اولا ثم في اولادكم. بلاش تخليهم يجوا عندي ويغتابوكم لانهم بيفضفضوا ونفسهم يقولوا حاجات كتيره مش عارفين يقولها قدامكم. طب دكتور، نرجع للنقطه اللي احنا كنا ذكرناها قبل كده، هي انه النفس مكونه من روح وجسد. طيب التفرقه دي هتفيدني في ايه؟ يعني اعرف محتاج النفس جلسه ثانيه. ده محتاج جلسه ثانيه، فاحنا ممكن ناجله لجلسه بكره ان شاء الله ونفصل في حكايه الروح والجسد وعلاقتها بالمخلوقيه ايه، وايه الفائده المجنيه من ان انا اعرف ان روح وجسد هي فلسفه فاضيه كده ولا لها تطبيقات مباشره. ده ممكن نتكلم فيه بكره ان شاء الله. تمام ان شاء الله. اهلا وسهلا. منتظرين دكتور. نراك على خير ان شاء الله. شكرا.